يعني هذا هسه قانون الاحوال الشخصية، احنا كنا مثلا بطائفة واحدة وخاضعين له لو شنو؟ يعني احنا هسه مجبورين نطبق فتاوى غيرنا؟ هسه انت مو قلت العراق كله شيعي؟ بس لا عمي، مو كله شيعي. طيب. ولا مجبور ولا كله خليني أقرأ يزور. لك شيء. اليوم الصابئه عندهم احوال شخصية، لا لا، اليوم الصابئه عندهم احوال شخصية، والمسيحيين عندهم احوال شخصية، ليش واليزيديين مو عندهم احوال شخصية، موضوع طبيعي. شنو المشكلة اذا احنا عندنا احوالنا الشخصية؟ شنو المشكلة؟ ابدا ماكو مشكلة، بس يعني وين المشكلة بالموضوع؟ بس اكو شيء اخر شيخنا، انه اكو دولة لازم تفرض سطوتها وسيطرتها حتى على الصابئه وعلى المسيحيين وعلى الشيعة وعلى السنة. اكو قوانين الان معاصره. هاي مغالطة استاذ. ابدا يا مغالطة. شيخ، يا شيخ، بس مغالطة يا ارجوك. أستاذ. ارجوك، مغالطة، انا اسمح تابعت لي. اشياء شيخنا. فارضة سطوتها بالمطارات والجيش والشرطة وتابعة بالسلطة القضائية، القضاة ما راح يتغيرون ولا راح تتغير المحاكم.